مثلا ثمورتي جوجيكن. تصديقان تم الحانت. أنا أحسن نحوس شطوح أنقصر شوية. أنا نهضر في كاش تطوح أفطس الحوايج. نكزلك في الأول. أزور ذا حمايل مقلن الصوضن الجناس النظام كلش ذا زديان كلش ذا ملحان تلاوين نسلك ملحاني. ما يكون وين راح تزواج ما كثيرة وتستحي ما تسمع شيء. لا ما تستحي ما تسمحش مغار نداوسو شتا مازالت مسكيت تطلع يمس. ها سقشيشت مازالت تطلع يمس يزوجيتس تواليم يعني شو ديال قيمنا الجناسة كتسوسمان الجناسة كتوالين توالي ما يخدم الدرع. وكي ماشي ديال مولانا كان يقبعنا السيد هذا الدرع يقدر راني يسوى ما طبعا ساعة الزهر انا غيولي ترافيرسي ما ساعة الشونس. سان بليزير والي توزي خدم انتي مورا نس سيسو نكون وين اكو الزلاقي تسوالي ضاك ذي داور وين ندي روح. ايه عندها لي باتيموين تسوالي ضاك سمعونا لا بروميير ماتيار سويس فنون دني تتساوي لي بورطابل ناكي سواسي نهضر كي كي انا كنت تساوينا الذهب سواسي تخدمن زعما شو يا كيك شوز دو فاسون يا ماتيار سي تيليزين سي لي بورطابل. غاتبروفيتي نيميرا 29 في مانسن كون وار قلت دار ذاكي هادشي راه كون وين ولا ذنكيني. ها ما يكون مي داين صغار صناع ما يعرفش دونك الزول في الاول اكثر جمالا من حور العين. ثانيا الشباب، بما ان المرأة تحب ان تكون شابة. هزار مثلا كتسموغيلت يتنسلمين كاع كيتخممنت اش تقار بيسك اركاز فكاز ضرب حمارة العين اللي كنتي فكيها ضربي الجمال فكيها ضربي الصفات ملحانين صدير وفهم غير يعني شو تلا ريبونس كي يتفكا هكا لا لا ياك ما فهمتش. J'ai pas compris que la réponse يبقى عرضها تفهمها قوما. فإنها ستبقى في سن العذاب. سبحانه وتعالى الصالحة، كان حظ الرجال في الجنة حور العين، فما حظنا نحن النساء؟ أولا الجمال، وقد جعل الله سبحانه وتعالى المرأة الصالحة والطائعة أكثر جمالا من حور العين. ثانيا الشباب، بما أن المرأة تحب أن تكون شابة فإنها ستبقى في سن العذرية، والرجل سيبقى سنه في 33 سنة. ثالثا الحلي، بما أننا نحب الحلي والمجوهرات، في الجنة سيكون حجم اللؤلؤ والجوهرة الواحدة في تاج المرأة خير من الدنيا وما فيها. ثالثا الثياب، فإن ثياب المرأة في الجنة لا تبلى، وتتكون من رقائق مختلفة الألوان، 70 رقيقة فوق بعض، شفافة يرى من ورائها مخ ساقها، لها فساتين مختلفة، منها ما هو من ورق الجنة ومنها ما هو من نور. الزواج، أما عن الزواج في الجنة فسيكون شكله مختلفا، سيكون معها زوجها إذا كان صالحا في الدنيا، وسينزع الله سبحانه وتعالى الغل من قلوب المؤمنين، فلا تشعر الزوجة بالغيرة من حور العين. وقد ورد أن الزوجة إذا رأت زوجها ميدينا ربي محمد أشغر كل الجن ثكوا تفضل نشتاقين وتصفضل هذاك أكاكي فيفونت ها سقرو يمسكر كوري مسي فاسنين سدينا ربي مبافام. Tu n'arrives pas ترصد أي كي تقارض كي les bijoux ياكي ها parce que tu ne peux pas les fabriquer, tu n'as pas les moyens parce que le cerveau ينمقفل parce que الراون عايشة يتلوسون دي سيسن عايشة يتلوسون الشغل كي يكون وصاوض مارا les juifs يخدمن الشغل كي يكون وزمير مارا معنا أتفهم ذي الجنة أمشي كي تفضي الجنة كي أمشي كي تفضي bijoutier ثني الجنة نعم صافي bijoutier ثني ça va ثاني تشمك الجنة les bijoutiers les chauffeurs باغيوني بوين نفي خاطر قارن واقيلا غتخدم كان كدير وطاكسي غتوحد انت كيعجب ما الويضه يتمثل غادي يهضر في الشراب لاكي يتمثل ماشي ذا ماشي ذا البيع تكورياسه لاكي c'est un parking تكورياس gratuit روح دكارة في مانيك ولاش ناس نمشي سقارنا كني وذا كني تعاسن parking ولاش خلص ولاش gratuit يولو تسوشا في كورياس y a des vidéos y a des caméras un peu partout تقاريض à l'aise جماوي كي مليار داخل y a personne touche à ta voiture voilà mais تفضي الجنة هكاكي un parking شتيلا تقاريض ولاش parking ولاش ولا دينينا كذا عندنا دينينا تفضي الجنة كستاف ليه ثانو دهضرنا في كورياس. مع حور العين أضحك فيشع نور قوي فيقول الزوج راحنا الدين من بابا ما هذا أمل راحنا الدين مولاني هاي قارن دي انت كي شفا سوينا كني يونس ناس تلاوين هاي قار مقر ذاك la comparaison هاي مثلا إنا كشو راه في السنة تلاوين كان يدهضرن ماشي غا في les médailles دي بوي parce que كي باغي sportif il a eu des médailles d'or زعما من المية قانا شو ما شاف les médailles دهضر ما شو راه في السنة تلاوين mais صافي غير صحيح c'est des objets تلاويناكي ها صافي donc فهم تلاويناكي c'est des objets donc كاش خدمة كل فيك بغا هناك هاني هي اقلم في des objets هاهي voilà encore فين استغلبنا كني هذا غنوغال على الشراب puisque الشراب ذاكي ماشي نسن mais لا يتجنس صدير الشراب ذاكي الشراب ماشي نوني تيدي خلق ذيك وريناكي. ذي قاورينا كي تدي خلقان donc في الحلقات السابقة شلونكم مولاي؟ تحفظكم الزهراء وينصركم الأمير. كما عودناكم في الحلقات السابقة أن نلتقي معكم من خلال قناتنا قناة الناقد للإجابة عن أسئلتكم والاستفسارات. أكثر الأسئلة والاستفسارات تجينا اليوم حول الخامر. الخامر موضوع حلقتنا لهذا اليوم. كما جاء في بعض الروايات عن أئمتنا وبالأخص الشيخ الكليني، آية الله الكليني، الجزء الأول الصفحة 227، يقول: يجوز شرب القليل من الخمر، يجوز شرب القليل من الخمر حتى تعتاد على طعمه في الجنة. هذا قول الكليني. donc مثلا مثلا عين سلمان او نقارن الى قد تعرض مشي الشراب الا قد تسمى شحال كنت les millilitres وندينا من الشراب هاكي داير ثاني بود مثلا ذاكي المسيو هاكي يسرسد 60 ملي غرام. هذا نسرس تقرعة الويسكي، تقرعة الويسكي. لا مولاي ماكو شيء. voilà donc هاو نقار زمر ما تسوم الشراب صادرات السم باش كني غتولفن الشراب هاكي ما تروح مع الجنة خاطر puisque لا الجنة donc باش تولف دينا الجنة تيلا déjà تصداكي donc حمزة بركان c'est bon كي خا يكون هي هذا يروح على الجنة يولف الشراب donc داين j'ai l'habitude donc كون ويثورات تنك في الاول ساعة ما l'habitude مضبط مع الجنة تسومان verre تقرير زمي القاع زعما السوا السيفني مازال الحو خاطر ولفه voilà امشي غادي واكي donc الا قد تسم شي طوح باش كنا تولف ما تروح مع الجنة voilà تسمى تغالم habitué quoi pour le goût du vin, pour le goût de l'alcool, tout ça. Voilà. ثاني il vous a autorisé الامام كي اتسم الشراب عين سلمان قضى الجوامع تشار déjà برا ثاني تشارك ذي كانت ثورة الجوامع هذا تشار ذي كانت نعاو كي نخدم سورة عندها نقد نتسرو في بريت ولا الجوامع هذا تشار ذي كانت هذا تشار تقرعتين الدجاج الويسكي الشراب البيرة او ذا تسكرا عم ذا بريت انا ربي ملحنتي معليش رحت هاد نوغال العايف الحاجة كان يعني قرحية قرحية مليحة مليحة في l'anglais كي زرم بلي y a 5000 enseignants تمازيغت ودو فينا الخدمة 5000 enseignants تمازيغت ودو فينا الخدمة نفنا تنادي 5000 profs d'anglais bon 5000 profs d'anglais donc زرم اكن كانت سلا la reine اليزابيث بلي هذا غارنون Algérie l'anglais غا تموت الخلعة صار ربي تموت فيت la crise خاطر لو كان هذه السنين les Algériens l'anglais غتروحون l'Angleterre غتسرنا فرنسا ولا ما فرنسا كي ميس نطارو ميس تروحون دارلا هنبرد لي تاكو نرات ماشي كود فرنسا يوث l'anarchie totale ميثو فيضيون يخدم تقسط حصل بلي يروح ديال الجزائر يهرب طارو ميثي الجزائر alors ثورة يعطيك اليزابيث موت parce que سلا بلي l'Algérie الصغار l'anglais هبا توقاد فات العقد فات la crise تموت parce que توقاد les Algériens زعما سينا كل l'anglais اتروحون l'Angleterre صافي اتبشنا كذا هكا بشن فرنسا اتديتروينا كديتروين فرنسا خاصة لان ذي نسلمنا كي mais la plupart ديك السن ماشي دي الجزائريين la plupart ديك السن دي هنديون دي les Chinois ناكل لاندينا. الشغل. Voilà, donc OK مثلا غتوالي هاد نوع يوث الحاجة نتمشطح كان حضرت توم la JSK. قد مبروك مبروك la coupe arabe، مبروك les Algériens، vous êtes vraiment des Arabes forts، des Arabes ذي كلش، vous êtes forts ذي كلش، vous êtes des vrais Arabes، vous avez eu la coupe arabe puisque تبويم la coupe arabe، donc vous êtes des vrais Arabes. استعرف عيسون اخويا، مبروك عليكم يا العرب تاع الجزائر، مبروك عليكم la coupe. معنا ما تقولوش la coupe arabe africaine ولا ها، parce que l'Afrique n'est pas arabe، هذه عيب عليكم. تقولوا بلي l'Afrique l'arabe africain ولا ما نعرف واش. قولوا برك coupe arabe كي تقار ما كل كاس العرب، كاس العرب c'est bien. تصدر ثاني كان افريقيا ياك هذا تتصدر. Voilà، اثر نمثل الصومي عرب ذي نادي انت في المراديه الغزاين تسوال عربنا في منون خدمت ولي ثم كادا مكة المنورة الشيطانه وتسين دار دينا اتسوغال des vrais Arabes اتحجون غاشي غروان اتسوغال مطر تربيه ولا شاكوني خاص. ها هنا يسمى ما جيس كاني وكل غاونا ربي هيا قبايلين في كنفوس وكل غاونا ربي وإذا ويتشارى وليس وكل غاونا ربي هيا قبايلين كون ويسوس منا كون شتاقي وكل غاونا ربي وكل غاونا ربي وكل غاونا كا عساسن تمور تقبايليس اكوني دفشنا كوني دارزنا اتوالي ما شاركوني يا كما فوسي الجهاز ولا الجيسكا كما فوس قبايليس وكاد من الحبس معليش كما فوسي drapeau مازيغن معليش كما فوسي الماك في الماك يكون يتحذر ينفانا في لاجل نون معليش. Mais JSK normalement ولا شي شاف كوازن بصح ما تدرم ما يري فاس نون ذي العيب في اللاون كواذ ربي أربعة les Algérois ها يطحانن خدم معاك ونشتاقي. Voilà ثانميرت نونا حدا حنو في اللاون ناعيا ذي الهضور. Donc كاكي يتمثل كون جا كان سماجاكي un beau jardin، très bon jardin، très très beau jardin، très très beau jardin. هذا تواخذ ماك bien avec des bancs ما بعد تقيمض avec des fleurs انشتيلاثنت. Voilà c'est ال jardin des amoureux. كاون دينا وكسن ميرتم قراحة نتاك في الأول حمد عكونا طاس ارتوفاس.